اتصلوا بنا، خدمة 24 ساعة 24 ساعه. بارك الله فيك. السلام عليكم خوتنا، مرحبا بكم معنا من صفحتكم ومن قناتكم ومن محلكم، محل الثقة. خوتنا رانا متواجدين بجوار مخبر تحليل الدم حي كركوبه القليعه ولاية تيبازا. رانا فاتحين 24 ساعة على 24 ساعة ورانا نستقبلوا مكالماتكم 24 ساعة على 24 ساعة. خوتنا toujours مع الغرف الجميلة، هالمرة جبنا لكم غرفة بزاف شابه خوتنا في la couleur blanche، la couleur blanche خوتنا، chambre تحت اسم cristal، la chambre cristal خوتنا كيما راكم تشوفوا فيها راهي toujours disponible هنا بمحل الثقة. غرفة عصرية جميلة خوتي، متحوفه صغيرة، يعني تساعد هذوك اللي ما عندهمش مكان كبير. خوتنا اللي عندهم مكان ضيق راح تساعدهم هذه الغرفة تحت اسم cristal. la chambre cristal خوتنا هذه المرة جات فيها deux portes coulissantes، ولفناكم خوتنا ب deux trois portes coulissantes، quatre portes coulissantes. هذه المرة جبنا لكم une chambre cristal، deux portes coulissantes كبار واسعين شابين خوتنا كيما راكم تشوفوا فيها. la chambre راهي في la couleur blanche خوتي، la couleur blanche هذيا ما تخافوش عليها تصفار، عفسه بال garantie، عفوا يعني حاجة بال garantie، خدمة الله يبارك. و toujours خوتنا مع les poignées، مع هاد les poignées اللي راهو tendance خوتنا، خدمة الله يبارك. même التصميم الخارجي تاع الغرفة بزاف شباب، عندكم المرآة راهي جاية style V كيما راكم تشوفوا، خدمة الله يبارك، خدمة ما شاء الله. même هاد les designs اللي راهم هنايا خدمة قوة. la finition toujours خوتنا موجودة هنا بمحل اثاث ثقة. la finition دائما خوتنا اكدونا على la finition، كي دائما نقول لكم باللي ما كاش la finition في المحل، يعني الثقة ما كاش، يعني كاين la finition معناتها الثقة راهو يبدع الحمد لله باذن الله وما شاء الله. هذا الثقة راهو يبدع في la finition تاعو، soit في les chambres، في les salons ولا في les tables، اي عفسه خوتنا، اي produit هنا موجود، la finition دائما وابدا خوتنا. كما قلنا لكم la chambre شابه صغيرة متحوفه خوتنا، خدمة الله يبارك. الان بعد ما شفنا الواجهة الخارجية تاع الغرفة، ندخلوا للهيكل الداخلي تاع الغرفة تاعنا خوتنا. الجهة اليمنى تاع المشاهدين، الجهة اليمنى تاعكم خوتنا واش عندكم؟ عندكم على الجهة اليمنى اقصى اليمين خوتنا عندكم étagère من فوق espace pour la tringle، ومن تحت عندكم étagère un tiroir ب rail télescopique، tiroir rail télescopique خوتنا. وحاجه مهمة لازم نعرفوها ان الغرفة راهي نقية من الداخل ومن برا، يعني واش تشوف من برا تشوف من الداخل خوتنا كيما راكم تشوفوا. la finition لازم تكون حبذا لو تكون هنا في محل ثقة خوتنا ما شاء الله الغرفة الله يبارك. عندكم الجهة هذه خوتنا عندكم فيها 4 étagères plus le bas 5 étagères، يعني 5 دفات، 1 2 3 4 5، خدمة تاعها ما شاء الله. la finition كما قلت لكم من الداخل ومن برا. الان نروحوا للجهة اليسرى تاع المشاهدين، الجهة اليسرى تاع المشاهدين خوتنا واش عندكم؟ عندكم هنا عندكم 4 étagères plus le bas 5 étagères، عندكم هنا في الجهة اليسرى عندكم étagère espace pour la tringle كيما راكم تشوفوا، خدمة ما شاء الله، يعني تقسيم الله يبارك خوتنا، التقسيم تاعها بزاف خدمة الله يبارك. هذه هي ولا هذا هو التقسيم الداخلي تاع la chambre cristal كما كنتم تشوفوا خوتنا، غرفة كما قلنا لكم بزاف شابه. الان نروحوا للجزء مهم في الغرفة واللي هو le lit خوتنا. le lit تاع la chambre l'encadrement تاعو كامل en bois rouge، كامل en bois rouge، capitonnage في ال gris خوتنا، anti-tache، اي tache غير ب lingette او تتنحى، خدمة ما شاء الله. même le petit dossier خوتنا، même le petit dossier تاع la chambre كيما راكم تشوفوا خوتنا راهو كامل en bois rouge، كامل en bois rouge خوتنا كيما راكم تشوفوا مصبوغ en حاجة ما شاء الله. نروحوا الان la table de nuit تاع الغرفة. la table de nuit تاع الغرفة خوتنا عندكم قاعدة قاعدة بالخشب خوتنا، يعني قاعدة بال bois rouge، حاجة ما شاء الله. عندكم des tiroirs كيما راكم تشوفوا فيهم des poignées هنا en bois، خدمة ما شاء الله، يعني ouverture facile. عندكم deux tiroirs خوتنا، واحد الفوق وواحد لتحت، واحد تفتح منا وواحد تفتح منا، خدمة ما شاء الله. الان نروحوا الجزء مهم كذلك في الغرفة واللي هو la coiffeuse. la coiffeuse على الغرفة خوتنا كيما راكم تشوفوا فيها مصنوعة كامل en bois rouge، عندكم قاعدة بال bois rouge خوتنا، فيها trois tiroirs، trois tiroirs ب rail télescopique، خدمة ما شاء الله، ouverture facile خوتنا كيما راكم تشوفوا. و l'encadrement تاع المرآة راهو كامل en bois rouge كيما راكم تشوفوا ب la couleur blanche. عندكم هنا راهو ب l'incision، راهو ب l'incision، المرآة راهي ب l'incision، يعني المرآة بزاف صحيحه. هذه هي la chambre cristal خوتنا، كنتم مع غرفة نوم كريستال اللي قلنا لكم chambre بزاف هايلة خوتنا. الان نروحوا للسعر تاع الغرفة. السعر تاع الغرفة راهو 13 مليون 800، 13 مليون و800 زائد النقل والتركيب مجانا عبر 58 ولاية. انت ولا انت اللي عجبتهم هاد la chambre وحبوا يحجزوا، راه موجودين ارقام راهم في الاطار الاحمر، اللي حاب يحجز ولا يستفسر يتصل بينا، رانا في الخدمة 24 ساعة 24 ساعة. بقى لكم تهلاو في روحكم، سلام.